تقول الروح الصالحة: قدموني قدموني. والشريرة تقول: يا ويلي، أين يذهبون بي؟ بعد صلاة الجنازة على الميت يبدأ الناس في دفنه، والقبر ينادي: أنا بيت الغربة، أنا بيت الوحدة، أنا بيت التراب، أنا بيت الدود. ويخبرنا الحديث أن الإنسان إذا وضع في قبره وتولى أصحابه تعود روحه إليه، حتى أنه يسمع قرع نعالهم. ثم يأتي ملكان منكر ونكير يجلسان الميت ويبدأان في الامتحان. فإن كان مسلما صادقا يقولان له: من ربك؟ فيقول: ربي الله. ما دينك؟ ديني الإسلام. ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ هو رسول الله. وما يدريك؟ قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت. وبالتالي يكون قد نجح في الامتحان، فيفسح له في قبره مد بصره، ويصله شيء من ريح الجنة وطيبها، وينادي مناد في السماء: أن صدق عبدي، فافرشوه من الجنة وافتحوا له بابا إليها. ثم يأتيه رجل حسن الوجه والمنظر فيقول له: أنا عملك الصالح. أما الكافر فيأتيه الملكان ويسألانه: من ربك؟ ما دينك؟ ما هذا الرجل الذي يعيش فيكم؟ ويقال له: لا دليل. لم يجتز المسكين الامتحان ويبدأ العذاب، وينادي مناد من السماء: أن كذب، فافرشوا له من النار. فيضرب بمطرقة من حديد، مطرقة لو ضرب بها جبل لصار ترابا. فيصرخ ويصيح صيحة تسمعها الخليقة كلها إلا الإنس والجن، بل يضربه حتى يصير ترابا، ثم يعيده الله كما كان ويضربه ضربة أخرى، ويضيق عليه قبره حتى تختلف فيه أضلاعه. فيقال للأرض: التئمي عليه، فتلتئم الأرض عليه. ويسلط عليه في قبره ثعبان اسمه شجاع أقرع، فيأكل لحمه من رأسه إلى رجله، ثم يكسى اللحم، وهكذا. ثم يأتيه رجل قبيح الوجه قبيح الثياب نتن الرائحة، فيقول: أنا